السريع راح نحكي على العناية بالشعر مع ماركة من أشهر الماركات في كوريا اللي هي دكتور توب. راح نتعرف أكثر عليها وشنو المواد اللي تحتويها وتأثير هذه المواد على صحة الشعر وعلاجه أيضا. أول شيء عندنا الشامبو اللي للاستخدام اليومي. هذا الشامبو يحتوي على بروتينات الحليب ومواد علاجية أخرى وفيتامينات أيضا. نستخدمه بشكل يومي، ينظف الشعر بشكل عميق حتى يساعد فروة الرأس أنه تكون نظيفة، لكن بطريقة مو مؤذية حتى الشعر ياخذ راحته بالنمو. يعني نظافة فروة الرأس ضرورية جدا حتى شعرنا يقدر ينمو براحته. عندنا هنا للشعر هذا شامبو ثاني، لكن هذا ما نقدر نستخدمه بشكل يومي لأنه يكون جدا قوي، وأيضا للحالات اللي يكون الشعر بها كلش متضرر إلى درجة، وأيضا يحتوي همتين على بروتينات الحرير. طبعا بروتينات الحرير هي من المواد الأساسية اللي تحتويها أغلب المنتجات الشعر، لكن هذا يحتويها بنسبة عالية حتى يعالج الضرر الكبير جدا بالشعر، ويستخدم مرة أو مرتين بالزايد بالأسبوع. راح يشتغل على انه يخلي الشعر ناعم اكثر، يصلح التلف اللي ينتج من الحرارة، من صبغ الشعر والاشياء اللي نسويها بشعرنا بشكل يومي لتصفيفه وتسبب لنا ضرر به. عندنا هنا ال treatment المعالج للشعر اللي نستخدمه مثلا كل اسبوعين او مثلا كل 10 ايام، أو يعني يكون ضروري جدا بشكل دوري نستخدمه حتى نحافظ على رطوبة الشعر وأنه يحمينا من الشغلات اللي نستخدمها كل يوم. يعني هذا يعالج لنا وهذا يحمينا من الأضرار اللي يتسبب بها الشسوار وصبغة الشعر. بعد ما نطلع من الحمام نستخدم اللي احنا نسميه السيروم بعد الحمام. مرات اغلب المنتجات اشوف بيها انه يكون oily اكثر، لكن هنا عندنا خيارين. الخيار الاول هو هذا، يكون لوشن حتى الشعر يمتصه بسهولة، وايضا ما يترك شيء مزعج بالشعر مثل الزيت، وايضا يحتوي على فيتامينات وايضا بروتينات الحرير. هنا عندنا ال oily، هذا يعني تقريبا نفس شغل الكريم، لكن يكون مكثف للشعر اللي بيه الضرر اكبر من اللي قبله، لكن ايضا ببروتينات الحرير، بالاضافة لبروتينات ثانية، وايضا زيت الارغان اللي هو كلش ضروري لاعادة حيوية الشعر وصحته. اتمنى يكون عجبكم ال tutorial. طبعا كان ويانا ال makeup artist Mister لي، اللي هو من اشهر makeup artist بكوريا، وايضا يعمل لصالح شركة ميشا. Thank you, Mr. Lee, for the makeup. It's so nice.